بسم الله الرحمن الرحيم، حياكم الله واهلا وسهلا بكم. موضوع جدا مهم عن خلايا الليثيوم او بطاريات الليثيوم اللي موجوده، هاي الاقلام بداخل بطارية اللابتوب. سؤال جدا مهم: ما هي الشركة الافضل او النوع من هاي البطاريات، الاصبع الواحد او الشركة تكون هي الافضل؟ اذا نلاحظ هاي الشركه، هذا الصناعة اليابانيه، هذا الشكل مالتها. النوع الثاني ايضا هاي الصناعه، وهذا النوع الثالث. اذا نلاحظ، وهذا النوع الرابع. هذا بالدرجة الأولى الممتاز، هذا هو أفضل البطاريات الليثيوم. يجي من بعده بطاريات هذا النوع، هذا الشكل، ويجي بعد هذا الشكل، هذا يجي بالمرتبة الثانية من بعد الصناعة اليابانية. يجي أيضا نوع هذا بهذا اللون وبهذا الشكل، وعندنا الكثير من الأنواع اللي تجي نوعيات ممتازة، بس الفرق الكبير يكون بهاي النوعيات. هذا النوع هو الممتاز، هاي النوعيات الممتازة جدا بالخلايا الليثيوم، وتكون وزن البطارية جدا ثقيل، وأثناء الشحن يكون الشحن أيضا بطيء، والتفريغ يكون مو سريع، بطيء، ويتحمل درجات حرارة أيضا عالية، ويكون مدة التشغيل بالإنارة باللدات والمراوح الشحن وقت أطول وعمر أطول مثل هيجي نوعية. وشكرا لكم وحياكم الله، ولا تنسونا من الاشتراك واللايك للفيديو والتعليق الجميل.